مع التمرين 3 من سلسلة الطاقة الميكانيكية. نعتبر جسما نقطيا كتلته ام كتساوي 0.5 كيلوغرام. إذا نسجل المعطيات عندي هنا ام كتساوي 0.5 كيلوغرام. ينتقل فوق مدار A B C D A B C D يتكون من جزء مستقيم طوله A B كيساوي 2 متر. إذا A B الطول ديالها هي 2 متر، ومن جزء دائري A B C شعاع R كيساوي 0.5 متر، وعطاونا الجي كتساوي لنا 10 نيوتن على الكيلوغرام، وتيتا كتساوي 60 درجة. وأيضا نطلق جسم اس من نقطة A بدون سرعة بدئية، ماشي بدون سرعة بدئية، بدون سرعة بدئية. إذا في A تساوي 0 متر بار سكوند. وأكثر من هذا قد نعتبر الاحتكاكات مهملة. إذا في الجزء الأول نعتبر الاحتكاكات مهملة. أولا نعتبر الاحتكاكات مهملة. السؤال الأول واحد أوجد تعبير الطاقة الميكانيكية للجسم اس في الموضع A بدلالة R و M و G و تيتا، ثم احسب قيمة OM A. إذا أولا واحد تعبير أو EM A يعني الطاقة الميكانيكية EM في الموضع A بدلالة R M R و M و G و تيتا. إذا بالنسبة للطاقة الميكانيكية معرف التعبير ديالها بأنها هي مجموعة ديال طاقة الوضع الثقلية EPP والطاقة الحركية ديال الجسم في الموضع المعين. إذا نعلم أن ننطبق العلاقة اللي عندنا EMA كتساوي لنا EC في موضع A زائد EPP طاقة الوضع الثقلية في موضع A. إذا EC في موضع A هي بمعنى جسم الإزاحة غيكون عندنا هو 1 على 2 M في A مربع زائد EPP في موضع A هي M في G زائد A البلاصة فين كاين الجسم ناقص زائد 0 الحالة المرجعية. إذا هنا ما كاينش مازال ما شفتش شي إشارة ديال الحالة المرجعية في الواقع. إذا الحالة المرجعية اختاروها خلاو لنا في الاختيار. إذا غنختار الحالة المرجعية نختار EPP كيساوي 0 عند زد كيساوي 0. يعني هذا المستوى هذا اللي كيمر من نقطة سي هو الحالة المرجعية. نختار بأن هذا هو الحالة المرجعية. إذا نعاود نكمل هنايا. هذه في A كتساوي 0. إذا هادشي غيساوي 0 زائد M في G زائد A ناقص زائد 0. عاد أغادر على الحالة المرجعية اختارها، ومنه إذا زد 0 هي 0 لأن هي البلاصة ديال الحالة المرجعية فين اختاريتها هنا. إذا الزد ديالها هي 0 و زد A. إذا زد A هي خصكم تركزوا فيها شوية، لا التركيز لأن ملي غنجيبوها من الشكل. إذا A فيها الإسقاط المحوري. إذا هي هذه زد A. إذا زد A هي هذه المسافة من أو حتى لهاد البلاصة هادي. إذا انتبه معايا هنا كنحاول نربطها مادام أن ما عنديش المحور مدرج كنحاول نربطها بشي زوايا اللي عندي معروفين. إذا هاد المسافة هادي إذا انتبهتو راه هي هاد المسافة هادي زائد هاد المسافة هادي. صافي تفهم مزيان. إذا هادي نسميها مثلا اش واحد وهادي اش جوج. إذا زد أ كتساوي لنا اش واحد زائد اش جوج. إذا هذا اش كيتسمى هاد الزاوية قلنا المقابل إذا غادي يكون كيساوي الوتر ديالها في السينوس. إذا هي إذا اش واحد هي أ بي السينوس ديال تيتا زائد هاد المسافة هادي شنو هي؟ إذا هاد المسافة هنا مكاينش شي زاوية نحاول ندخلها لهنا. هاد المسافة هي هادي هي اش جوج. اش جوج كتساوي هاد المسافة من هنا المركز حتى لهنا. هذا راه الشعاع راه ار هذا وهذا راه الشعاع ديال هاد القوس. إذا هذه هي ار نقص منها هاد الشي اللي عندك هنا. إذا هاد الشي اللي عندك هنا شنو هذا اللي عندنا هنا؟
هذا راه المحدد هذه الزاوية، هذا غيكون هو الوسط اللي هو ا كوسينوس تيتا. إذا المحدد، إذا هذا الشوية هذا اش جوج راه هو هذا الشعاع نحيد منه هذا، إذا زائد نفتح القوس، إذا قلنا هذا اش جوج هي الشعاع ا ناقص هذه المسافة هذه اللي هي ا كوسينوس تيتا. غتولي عندنا هي ا بي سينوس تيتا زائد نعمل هنا بأ عامل ديال واحد ناقص كوسينوس تيتا. إذا نعوضو الآن، إذا أو إم أ هذه زد أ، إذا أو إم موديل أ تصبح شنو هي؟ قلنا هاد الصفر غتمشي وتبقى هي إم في جي، إم في جي في زد أ هي هادشي، وهاد زد صفر حتى هو صفر غادي يمشي، غتبقى إم في جي في زد أ، إم في جي في زد أ كتساوي لنا إم في جي في أ بي، نفتح القوس ديال بعد هنا سينوس تيتا زائد ا عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا نشد اللامة، وهذه هي الطاقة الميكانيكية في موضع أ. هذا هو التعبير. وطلبوا لنا الحساب احسب او ام ا، إذا تطبيق عددي او ام ا كيساوي لنا ام الكتلة ديال الجسم راه الفوق عندنا 0.5 كيلوغرام في جي 9. من هنا خداوها 10. لاحظتوا باش كنسجل المعطيات كيولي عندي الامر بسيط في التطبيق العددي، ما كنحتاجش نرجع لعند التمرين نقراه من جديد، مباشرة كنلقى المعطيات عندي مجموعين. إذا في 10 نفتح القوس ديالي أ بي هي راه عندنا تما جوج متر، السينوس ديال تيتا عطاوها لنا، عطاونا تيتا هي 60 ها في المعطيات، زائد اغ الشعاع، اغ هو 0.5 في نفتح القوس واحد ناقص كوسينوس 60، نشد القوس ونشد المعقوف. إذا شوف القيمة ديال التطبيق العددي واش خرجتو ولا لا. إذا غادي نشوف او ام ا هي 9.91 جول، إذا كتساوي 9.91 جول، وتحققوا من التطبيقات العددية لأن ما ضبطها شي مزيان. السؤال التالي الآن قال لك احسب طاقة الوضع الثقالية والطاقة الحركية لجسم اس في الموضع بي. إذا السؤال الثاني حساب او بي بي في الموضع بي و او سي في الموضع بي. إذا نبداو بطاقة الوضع في الموضع بي. إذا حساب او بي بي في الموضع بي. نعلم أن إذا طاقة الوضع الثقالية شفنا التعبير ديالها ودربنا عليها في الدرس السابق. إذا او بي بي في الموضع بي غتساوي كتلة الجسم شدة الثقالة في الزد ديال البلاصة فين كاين الجسم اللي هو الموضع بي ناقص الزد ديال الحالة المرجعية، وبما أن الزد زيرو ديال الحالة المرجعية هو صفر، والزد ديال نقطة بي تمشي للشكل. إذا الزد نقطة بي هو هذا، إذا هو هاد اش جوج اللي عندنا، إذا هذه هي الزد بي، هي هذه من أو حتى لهنا. إذا هي هذه اللي شفناها قبيلة، إذا غتكون هي ار ناقص ار كوسينوس تيتا، هي ار ناقص ار كوسينوس تيتا، إذا هنا هي ار عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا. إذا او ام ولا او بي بي في الموديل بي اش كتساوي لنا ام في جي في ار عامل واحد، هذا راه واحد ناقص كوسينوس تيتا. إذا التطبيق العددي، نديرو التطبيق العددي ديالنا هنا. تطبيق عددي او بي بي في الموضع بي كيساوي لنا، إذا الكتلة ام هي 0.5 كيلوغرام، الجي هي 10، ار الشعاع اللي هو 0.5 في واحد ناقص كوسينوس تيتا هي 60 كوسينوس 60. إذا او بي بي في الموضع بي غنلقاو كيساوي، شوفو التطبيق العددي او بي بي في الموضع بي هو 1.25 جول، 1.25 جول. الآن غادي نشوفو الطاقة الحركية، حساب او سي في الموضع بي.
إذا أس في الموضع ب نقدروا نحسبوها بممران الطاقة الحركية بحال شفنا المرة اللي فاتت ما بين أ و ب، أو نقدروا نحسبوها أيضا الآن بالطاقة الميكانيكية. حنا عندنا الطاقة الميكانيكية ديال الجسم في الموضع ب حسبناها، حسبنا ام في الموضع ب ولا ما حسبناهاش؟ أنا عندي احتكاكات مهملة، إذا خلال حركة الجسم ما بين أ و ب احتكاكات مهملة، إذا القوة اللي غتكون كتشتغل هي الوزن ب فقط، إذا هنا كيعني بأن الطاقة الميكانيكية غتنخفض. إذا أو ام في الموضع ب هي أو ام في الموضع أ، أو ام في الموضع أ عندنا، إذا بحال عندنا أو ام في الموضع ب، وعندنا الطاقة الوضع التقنية في الموضع ب، إذا نقدرو نستنتجو الطاقة الحركية في الموضع ب كما غندير هنا. إذا بما أن الحركة على الجزء أب تتم بدون احتكاك، فإن الوزن ب سيكون هو القوة الوحيدة التي تشتغل خلال الحركة على هذا الجزء. إذا الطاقة الميكانيكية للجسم ستنخفض، أي أو ام في الموضع ب كتساوي أو ام في الموضع أ، ولا نقلبوهم بحال بحال، أو ام في الموضع أ تكون لنا أو ام في الموضع ب بحال بحال. وبما أن أو ام في الموضع ب كتساوي لنا الطاقة الحركية في الجسم في هذا الموضع زائد طاقة الوضع التقنية أو بي في نفس الموضع هي ب. إذا نعوضو هادو هنا، فإن أو ام في الموضع أ هذه كتساوي لنا أو سي في الموضع ب زائد أو بي في الموضع ب. إذا عوضنا أو ام بالتابع ديالها، إذا كنبحث على هذه، إذا أو سي في الموضع ب ندوزها لي لهنا، واش غتجيني أو ام أ ناقص أو بي في الموضع ب كيساوي هادشي. إذا أو سي في الموضع ب هي أو ام في الموضع أ ناقص أو بي في الموضع ب. إذا كتساوي لنا القيم اللي توصلنا لها المرة اللي فاتت، عندنا أو ام فهي 9.91 ناقص 1.25، إذا غنلقاو القيمة كتساوي لنا 8.66 جول. هذه هي الطاقة الحركية للجسم في الموضع د. السؤال 3 الآن كيقول احسب سرعة الجسم اس عند وصوله إلى الموضع د. حساب سرعة الجسم عند وصوله إلى الموضع د. 3 حساب سرعة الجسم عند وصوله إلى الموضع د. بعد ننطلقوا يا إما مبرهن الطاقة الحركية أو بانخفاض الطاقة الميكانيكية. بغيتو نديرو الطرق جوج نديروهم. نديرو مثلا الطريقة واحد، نبداو بمبرهن الطاقة الحركية. غنطبق مبرهن الطاقة الحركية ما بين النقطة ب والنقطة د بتطبيق، قبل نتبعو الخطوات نجردو القوى غنطبقو المبرهنات. إذا خلال حركة الجسم بين ب و د ولا ما بين أ و د بحال بحال، نمشيو ما بين ب و د. خلال حركة الجسم بين ب و د يخضع هذا الأخير لوزنه ب وآغ تأثير السطح. واخا بقاو يكون احتكاكات مهملة راه كاينة آغ، لأن قلنا السطح مكيديرش غير احتكاك، كيمنع أن الجسم مينزل يهبط لتحت، لأن هذا كما كان السطح كان راه هباط بحال لتحت، طاح نحو الأسفل، شكون ما كيخليهش يطيح لتحت هو السطح. إذا وآغ تأثير السطح. إذا حسب
مبرهنة الطاقة الحركية إذا تبقات مبرهنة الطاقة الحركية من بي حتى لدي، إذا غتكون أو سي في الموديل دي ناقص أو سي في الموديل بي. إذا الخري ناقص الأول كيساوي لنا الشغل ديال الوزن ما بين سي و دي ولا ما بين بي و دي زائد الشغل ديال آخ من بي ل دي. إذا عندنا أو سي في الموديل دي في الموديل بي محسوبة، إذا أو سي في الموديل دي هي اللي مخبعة فيها السرعة. أنا الآن كنبحث على في دي، السرعة في الموديل دي. إذا نكتب عندي هنا بما أن الاحتكاكات مهملة فإن الشغل ديال القوى R يكون كيساوي صفر، لأنها غتكون دائما عمودية على المسار. ونعلم أن نمشيو لعند التعبير ديال الشغل ديال الوزن بي ما بين بي و دي. إذا هنا الجسم واش مشى من النقطة لتحت للنقطة الفوق ولا من النقطة الفوق للنقطة لتحت؟ إذا مشى من بي لدي، إذا يطلع مشى من النقطة لتحت طلع النقطة الفوق، إذا غتكون ناقص أم في جي في أش ما بين بي و دي، الارتفاع ما بين النقطة بي والنقطة دي. إذا النقطة بي كتواجد في هذا المستوى والنقطة دي كتواجد في هذا المستوى، إذا الارتفاع بيناتهم هو هذا، الارتفاع هو هذا، هذا هو أش بي دي، يعني ما بين النقطة بي والنقطة دي، الارتفاع ما بين النقطة بي والنقطة دي هو هذا. اش كيساوي؟ كيساوي لنا هذا، إذا هو ار الشعاع زائد هذا الشيء اللي شفناه قبيله لأنه هو ار كوسينوس ثيتا، إذا كتساوي لنا ناقص ام في جي في اش بي دي، إذا الارتفاع ما بين بي و دي هو ار زائد ار كوسينوس ثيتا، ار زائد ار كوسينوس ثيتا. إذا هو ناقص ام في جي في ار عامل واحد زائد كوسينوس ثيتا. هذا الشغل ديال بي. إذا نعوضو هنا الآن. إذا أو سي في الموديل دي ناقص أو سي في الموديل بي، اش كيساوي لنا؟ الشغل ديال بي هو هذا ناقص ام في جي في ار عامل واحد زائد كوسينوس ثيتا زائد صفر الشغل ار. إذا نفكك هذه واحد على جوج ام في دي مربع، وهاد أو سي هادي ندوزها لهيه، إذا ناقص غتولي زائد، إذا غتولي ناقص ام في جي في ار عامل واحد زائد كوسينوس ثيتا، هادي كانت هنا، وهادي فاش غندوزها حداها غدوز بزائد، إذا زائد أو سي في الموديل بي. إذا هذا هو، مازال موصلتش لعند في بلاتي غنأثر، أنا كنبحث على في. إذا في داخلها هنا، هاد ام تمشي للجهة الأخرى، كتساوي لنا نقسم كلشي، إذا ناقص هادي نقلبهم غتولي هادي ناقص هادي، إذا أو سي في الموديل بي ناقص ام في جي في ار عامل واحد زائد كوسينوس ثيتا على، إذا هاد ام نهبطها لهنا وهاد الجوج نضرب فيها، إذا هنا ندير القواس ونضرب في جوج، هادي هي في دي أس اثنان. هاد المربع هذا باش يطير غندخل الجذر هنا. الآن وصلت لعند التعبير ديال في دي، بقالنا غير التطبيق العددي. التطبيق العددي، إذا في دي اش كيساوي لنا؟ الجذر ديال هنا هاد ام هي 0.5 وهنا الفوق عندنا جوج في أو سي في الموديل بي، راح حسبناها المرة اللي فاتت، أو سي في الموديل بي عطونا القيمة ديالها، لقيناها شي 8.66، إذا هي 8.66، هذا حسبتها في السؤال السابق، ناقص ام هي 0.5 في جي هي 10 في ار هي 0.5 واحد زائد كوسينوس 60. إذا غنلقاو بأن في دي كتساوي لنا واحد متر سكوند موان زيرو، غنلقاو بأن في دي هي 4.43 متر سكوند موان زيرو. هذا الجزء الثاني ديال التمرين 3. ثانيا قالك في الواقع سرعة الجسم آسفين عند وصول الموديل بي هي 4 متر بار سكوند، إذا هنا في بي
كتساوي 4 متر سكوند موان زان. نتيجة قوى الاحتكاك التي نعتبرها مكافئة، إذا هنا على جزء أ بي الحركة تتم باحتكاك. كندوي المطايب ديالي اف كنعرفو بأنها كتكون مطابقة مع السطح، موازية للسطح، وعندها معاكس للحركة أشاروها تما. جوج واحد، احسب الطاقة المفقودة على شكل حرارة أثناء الانتقال أ بي. إذا في الدرس ديال الطاقة الميكانيكية، الدرس ديال الطاقة الميكانيكية، شفنا الجزء الأول ديال انحفاظ الطاقة الميكانيكية، وقلنا هذا الشيء فاش كيكون الوزن بي هو القوة الوحيدة التي تشتغل، وقلنا بأن الوزن بي قوة محافظية. ومن بعد هضرنا على عدم انحفاظ الطاقة الميكانيكية، وشفنا حركة الجسم على سطح باحتكاك، وشفنا بأن الطاقة الميكانيكية في الأول كتخالف الطاقة الميكانيكية في الآخر، وأكثر من هذا لقينا بأنها كتنقص. وقلنا داك الطاقة الميكانيكية اللي نقصات هي اللي تحولت الحرارة. بحال عطينا مثال ديال داك الجنطة ديال الدراج ديال العجلة الدراجة. إذا كنا وصلنا بأن جوج واحد، وصلنا بأن دلتا خلال عدم انحفاظ الطاقة الميكانيكية تتحقق العلاقة التالية. شنو هي العلاقة؟ كنا قلنا بأن دلتا أو سي دلتا أو إم التغير ديال الطاقة الميكانيكية راه هو ناقص كيو، كمية الحرارة اللي اكتسبها السطح ولا الجسم اللي كيحتك مع السطح. إذا دلتا أو إم اش كتساوي؟ إذا هنا الجسم ماشي من أ لبي، إذا النقطة الأخرى هي بي والنقطة الأولى هي أ، إذا غتكون أو إم في موضع بي ناقص أو إم في موضع أ كتساوي لنا ناقص كيو. إذا الآن إلا بغيت هاد نضرب كلشي بناقص، نضرب هنا بناقص وهنا بناقص، غنقلبهم. إذا كيو غتولي كتساوي لنا أو إم أ ناقص أو إم بي. الآن نفكك، أو إم هي الطاقة الحركية زائد الطاقة الميكانيكية، إذا هي أو سي في موضع أ زائد أو بي بي في موضع أ، ولا أو إم حنا حاسبينها. إذا الطاقة الميكانيكية حسبناها في الأول، غنخليها هكاك، حسبناها في السؤال الأول. إذا أو إم في الموضع أ، لأن مبقاش شي تغيير في النقطة أ، ناقص أو إم في الموضع بي هي أو سي في موضع بي زائد أو بي بي في موضع بي، اللي كتساوي لنا أو إم حنا حسبناها. إذا أو إم حسبها، أو إم بلاتي غندير التطبيق العددي، ناقص أو سي في موضع بي هي واحد على جوج إم في في بي واستثناء. هاد ناقص مع زائد غتولي ناقص أو بي بي في موضع بي. هادي وهادي عندي محسوبين في الموضع بي، لأنها صغيرة، بي صغيرة غير السرعة، ما صغيرش الموضع ديالو، إذا الطاقة الطاقة اللي غتبقى صالحة، ولكن سرعة الجسم صغيرة هنا، الطاقة الحركية غتغير، هادي خصني نعاود نحسبها. كتساوي لنا أو إم في الموضع أ رحنا حسبناها في الأول، نشوفو القيم اللي شفناها. إذا شي 9.91 9.91 ناقص واحد على جوج في إم هي 0.5 في في بي هي 4 متر وكاري، ناقص أو بي بي في الموضع بي راح حسبناها المرة اللي فاتت هي 1.25. إذا 9.91 ناقص هذه غتجي هي 4 ناقص 1.25. إذا جينا 9.91 ناقص 5.25 غتجينا القيمة تقريبا هي 4.66 كيو، كمية الحرارة اللي اكتسبها السطح كيو كتساوي 4.66 جول. السؤال الثاني قال لك حساب قوة الاحتكاك اف، الشدة ديال قوة الاحتكاك اف. إذا شنو شفنا في الدرس؟ شفنا بأن نعلم أن دلتا أو إم التغير ديال الطاقة الميكانيكية كيساوي لنا الشغل ديال القوة اف، توصلناها في الدرس. و أيضا لقينا بأن دلتا أو إم كتساوي لنا ناقص كيو، كمية الحرارة المكتسبة هي هذه. إذا هادشي كيساوي هادشي، إذا دلتا أو إم كتساوي الشغل اف، ودلتا أو إم كتساوي ناقص كيو، إذا الشغل اف كيساوي ناقص كيو، الاحتكاك كيساوي لنا ناقص كيو. إذا الشغل قوة الاحتكاك هنا ما بين أ و بي.
واش كيساوي لنا؟ غيكون كيساوي لنا اف سلمي ا بي. اذا اف سلمي ا بي هي اف ا بي، وفي قوة الاحتكاك كتكون طابقة مع السطح، موازية للسطح، وعندها منحى معاكس لمنحى الحركة. إذا أ بي و اف متوازيين، عندهم منحى متعاكسين، غتكون الزاوية بيناتهم هي 180 درجة. الكوسينوس 180 تساوي لي ناقص كيو. إذا هاد الكوسينوس 180 هو ناقص واحد، إذا ناقص اف في أ بي كتساوي لنا ناقص كيو. غتمشي ناقص مع الناقص، غتبقى لنا اف كتساوي لنا كيو على أ بي. كيو توصلنا لها هي 4.66 على أ بي، المسافة أ بي هي 2 متر، إذا تجينا هي 2.33 متر سكوند موان زان. لا، هذه الشدة ديال القوة إذا غتكون 2.33 نيوتن.